الحلقه اللي فاتت ودعنا عمي سعيد وتحركنا نحو الوجهه الجايه ديالنا اللي هي باب نعلي. من الحوايج اللي عجبونا في صغرو هو المزيج بين المناخ الصحراوي والجبلي. في الطريق مرينا على بعض الدواوير والواحات الصغيره اللي ما قديناش نصورهم بحكم الوقت ما كانش، وما بقاوش عندنا باتريات كافيين لان المكان اللي كنا فيه ما كانش فيه الضوء. كملنا الطريق وسط مجموعه من المضايق والطرقان اللي كيستعملوها الرعاة حتى وصلنا لواحد المكان اللي ولا باب نعلي كيبان لينا منه. عينا بنجريو وصلنا معطلة وظلام علينا الحال، ولكن ديما تعودنا على هذه القضيه ما كاينش مشكل. باقي لنا دابا شحال اسماعيل؟ دابا باقي لنا واحد 10 دقائق. 10 دقائق هي زعما نص ساعه. باقي لنا بالحساب ديال رجلينا حنا نص ساعه، دونك باقي لنا نص ساعه. المهم باب نعلي هو مورانا، هو ورانا. سو جايز هو هادو. بسرعه من بعد ما وصلنا قلبنا على مكان فين غادي نباتوا. لقينا بلاصه حدا العين وحدا باب نعلي. طيطبه شويه على القنيته. احنا خدينا هي ديال اللي غادي نقادو فيها لا طونج، دونك غادي نباتوا اليوم في الخلوه. ني خوي راسك. شوف راه ما كاينش البرد ولا اني راه الظلام والنجوم والقمره باب باب نعلي والنخل حنا تحت واحد النخلات والنخيلات زوينين. هكذا بنينا لا طونت ونعسنا باش في الصباح نفيقوا قبل شروق الشمس. يلا جايز لا طونت كملات. بقى شنو؟ بقالنا نديروا العشاء. نديروا العشاء وندخلوا نعسوا. يلا حتى الغدا واقيلا عاد نشوف. حتى الغدا. جايز صباح النور، فقنا بكريم مع الفجر باش نشدو واحد التايم لابس انا ومؤمن. الكاميرا ها هي شدت التايم لابس ديال باب نعلي بجوج، ومؤمن راه هو داير. نوريلكم ما يبان لكمش، نمشي عنده. اوكي جايز، مؤمن لقيتي الميزون بوين. البطاريات راهم البرد فشخوا بالبرد، فهمتي؟ تيسني جوج شاطات. اليوم ديالنا بدا بهذا المشهد الرائع للمنطقه، مشهد نادر ما تقدرش تلقاه الا هنا في باب نعلي. الشكل ديال الصخور واللون ديالها والتمازج ديالها مع المحيط كيخلي الزائر اول مره يتصاب بالدهشه. بالاضافه الى الجمال ديال المنطقه، سلسله جبال صغرو كانت كتعتبر نقطه مهمه للمقاومه المغربيه، ومن اشهر المعارك اللي داروا هنا هي معركه بوغافر المشهوره اللي تكبد فيها الجيش الفرنسي خسائر كبيره، وانتهت بتوقيع معاهده مع القائد عسو بسلام. رجعنا للخيمه باش نمشيو نشارجيو الباتريات ديال الكاميرا. غاد باقي دونك باقي كلشي. غادي نهودو لواحد الجيتي هنايا نشارجيو لي باتري تاع الكاميرا، لحقاش مابقاوش عندنا باش نصوروا، قعدنا غير شويه في الكاميرا. دابا حنا تقريبا باتري الحال. حنا كنلقفوا فيه. السلام عليكم. ملي كنوصلوا للجيت اللي كاينه في المنطقه ما كنلقاو حتى واحد، وحنا ضروري نشارجيو الباتريات بلا ما غاديش نكملوا التصوير. ما لقينا حتى شي واحد، كلشي مشدود في القفل. السلام عليكم. حلوله هذيك. كيبان لنا واحد المحل اخر بعيد مشينا قصدناه. مشيو ليه. اوكي جايز، قلنا له شوف نخلصوك وخلينا نشارجي الباتريات كاملين. ما بغيتش نصور تما باش ما يحسبهاش شي حاجه بشكل. المهم غادي نشارجيو الباتريات كاملين ونعطيوه شي حاجه الفلوس. ما يمكنش فهمتي، حشومه حتى حنايا ما نبغيوش هاد الدار. يقدر يكون عنده هي شي باتري كبير تيشارجي به تا هو الضو شي حاجه. وقلت له جيب الزيت البلديه، جيب اي حاجه ناكلوها. فين الجوع. يلا تشاو جايز. كتغيب الشمس علينا وكنضطروا نزيدوا ليله اخرى هنا. جايز سالينا العشاء.
ما كاين لا عشا لا والو الدراري من الاخر بوطاسالات فاش جينا الفيكسيوا تنفسات وهاد الماركه عيان وما كايناش هنايا نوري والو باش ما يبقاوش يشريو خايبه ديما كديرها دايرين فاش نفيقوا في الصباح بكري. انا ان شاء الله اخر بلاصه اللي نشوفوا هي غدا ياك. لا انا بطولها زعما غدا اخر بلاصه ان شاء الله هي ان اخر شاء الله بلاصه قبل ما نرجعوا نشد الطريق. في الصباح كنشدوا الطريق الوجهه الاخيره اللي باش نوصلوا ليها خصنا نمشيو للفيلاج ديال نقوب. يو جايز وصلنا واحد القنيت درنا فيه تشيك بوينت من بعد ما مشينا ساعتين د المكانه على رجلينا. هبطنا لواحد البلاصه لواحد الطريق اللي كيكونوا فيها نورمالمون كيكون فيها الترونسبور ما لقيناهش. حنا غاديين على رجلنا دابا تقريبا ساعتين. ترانزيت طالع والسير خصها تكون هابطه. سو جايز نزيدو نتسناو شويه تسناو واحد شويه نجلسو الا بان شي واحد هابط يدينا معاه ما بانش نهبطو على رجلينا. بعد 7 كيلومتر على رجلينا وساعه ونص ديال الانتظار في الاخر كنلقاو طاكسي اللي يقدر يهبطنا لنقوب. جايز لقينا طاكسي هادي وصلنا نقوب دابا. That's right. كويس. لكن ماشي هذا هو المشكل. المشكل هو كيفاش غنوصلوا للمنطقه لانه ما كاينش ترونسبور لها. كما تلاحظوا ديما الزبل معانا منين هبطنا من باب العلي غادي نحطوه في البوبيل في البلاصه فين تيتحط. هادي بوبيل هادي باينه بوبيل. تشوف راه منين دبر المجموع بوبيل. تشاو. في النقوب تلاقينا مع بزاف ديال الناس اللي عاونونا وراونا الطريق ومنهم الحسين اللي من حسن الحظ ديالنا هو ساكن في البلاصه فين حنا غاديين. ماذا؟ ورثوا لنا هادو اللي بغيت هادي خلاص كاينه ياك شنو تاري هذيك تكمل حاش ندير باب العلي هي صغيره ياك. حسين طرح علينا حل انه نمشيو معاهم في المطر لانها الوسيله الوحيده ديال التنقل اللي كاينه دابا. من دون تردد وافقنا. سو جايز يلا سالينا باش نمشيو في هاد العشيه هادي ونوصلوا بالليل باش غدا ان شاء الله نكونوا تما. ما الحمد لله كلشي داز بخير. الحسين عيط لنا للسيد الذي يجي يدينا لحقاش يكونوا جوج مواتر ياك مؤمن. جوج مواتر واحده يمشي فيه مؤمن واحده يمشي فيه انا. المشكل اللي كاين هما السكان كبار ما لقينا الحل. محمد بعدا اللي تلاقينا تيضرب السلحه هو اللي يقدر يهضر مع السيد الاخر مع حسين لحقاش ما تيعرفش يضرب العربيه. ما لقينا الحل الحمد لله. مؤمن وي خويا واجدين دابا غنتحركوا في الليل ديما الليل ولكن هذه المره تجربه اخرى لحقاش غنمشيو في المطر. دابا الماطر سبور غنمشيو في المطر داكشي د الهنود. وبدينا الرحله ديالنا. بكل صراحه كانت من احسن التجارب اللي دوزنا في هذه الرحله. حسين خصنا نخدو السيكل مبقاش عيوج وتقاسي شويه والارض صعيبه فهمتي. الصاك هذا كبير المهم عنده الصاك حتى هو كبير صعيبه بزاف. مي خصنا نقادو السيكل باش ما نطيحوش. وصلنا لدار الحسين في الليل استقبلونا وضيفونا وهذه حاجه ما غريباش على الناس ديال الجبل اللي معروفين بالكرم ديالهم. مؤمن ما هو الاحساس ديالك؟ خويا ما فاهم والو بحال شي زيتي شي لاب. شنو تشوف قبالك؟ المهم كاينه دار كاينه السماء كاين الجبل. السلام عليكم. وصلنا بخير وعلى خير مع الحسين للدار ديالهم. الحمد لله تعشينا كلشي هو هذاك.
حتى الغدا ونوريكم البلاصه كي داير. بغينا صعيبه الطريق ولا سهل؟ اخويا اش غادي نقول لك، انا ما عمري اللي جيت لهنا اول مره. واش غادي نقول لك، الطريق راه صعيبه. جيت بالموتور ديجا سميتو. فاش بدينا كاينه البيست مزيانه، وملي وصل قريب نوصلوا للدار ديال الحسين والله الا صعيبه بزاف باش دزنا لهاد البلاصه. تحيه لكم. في الصباح كنمشيو باش نكتشفوا المنطقه. هاد البلاصه اللي سميتها اسيفه سقور. صباح الخير جايز. هو ابراهيم امشي معنا ان شاء الله. واخا كيشوف البرد شويه ماشي مشكل. كاين البرد. الحسين اللي عمرها دار حتى هو. مؤمن شنو الشعور ديالك؟ بخير. هو هذا نعسي مزيان. عسنا مزيان هاد المره، وحنا غادي نشوفوا البلاصه الاخرى. حنا خدامين الموطور. دابا هنايا الموطور ما كاينش عنده، هو باش كيسيركولي هنا. كاينش طوموبيل هنا ولا ابي ولا البغله. المهم الشارج مابقاش نمشيو دابا، غادي نمشيو نشارجي وعاد غادي نصوروا لكم البلاصه كي دايره من الفوق. خاصنا نطلعوا للفوق ان شاء الله. اوكي جايز يلا سيو and ciao ciao ciao. وصلنا للنهايه ديال هذا الفلوق هذا فواحد البلاصه اللي واعره فريمون. كانت الرحله غاديه مزيانه من ملي جينا لهنا اسماعيل. طلعت تحسن بزاف. البلاصه اللي ما كناش متخيلين غنلقاوها بحال هكا. عجبتنا فريمون، عجبتنا وارتحينا فيها مزيان. الطبيعه خطيره بزاف. الناس ظريفين الله يعمرها دار. طوب ديال الطوب كاع. تسالينا مزيان في هذه البلاصه. تمنينا كون كان الوقت اكثر نزيدوا هنا، ولكن مسيرين بالوقت. اهم حاجه هو جينا لهنا نصوروها لكم ونوريكم البلاصه كيفاش دايره. ياك اسماعيل؟ دابا غادي تشوفوا شنو كاين مورانا بليفي اللي ديما تتشوفوا معودينكم. هذا هو اللي كاين. تقريبا وصلنا كما قلنا للنهايه ديال هذا الفلوق، وباش تسناونا في فلوقات اخرين في بلايص اخرين. مازال بلايص اخرين جايين غادي تشوفوا عاوتاني طبيعه مغايره وبلايص اخرين مغايرين لهذا الشيء. فنخليكم بلا ما نقولوا هضره بزاف. مؤمن شوفوا الطبيعه كي داير. خليكم يلا جو جو جو. اسيف بالامازيغيه كتعني الواد ولا الكانيون، وهذه المنطقه كتخليك تحس فعلا بالمعنى ديال الكانيون. كنقولوها وديما غنبقاو نقولوها، سلسله جبال صغرو بالنسبه لينا كتعتبر من بين اروع الاماكن اللي زرنا في المغرب. نتلاقاو في الحلقة القادمة مع منطقة أخرى وتجربة أخرى. إلا عجبتك هذه الحلقة هبط لتحت دير لايك وتابونا في لاشين، وما تنساش تفرج في باقي الحلقات ديال أراب تريب.